عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي أنت حر وراء الصدور، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد؟ فماذا يضيرك كيد العبيد؟ أخي ستبيد جيوش ظلام ويشرق في كون فجر جديد، فأطلق لروحك إشراقها، ترى الفجر يرمقنا من بعيد، ترى الفجر يرمقنا من بعيد. أخي قد سرت من يديك الدماء، أبد أن تشلى بقيد الإمام، سترفع قربانها للسماء مخضبة بوسام الخلود، مخضبة بوسام الخلود. أخي هل تراك سئمت الكفاح وألقيت أنكاه إليك السلاح؟ فمن للضحايا يواسي الجراح ويرفع رايات حام جديد، ويرفع رايات حام جديد. أخي أنت حر وراء الصدور، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصبا فماذا يضيرك كيد العبيد؟ فماذا يضيرك كيد العبيد؟ أخي إنني اليوم صلب المراس، أدك صخور الجبال الرواسي، غدا سأشيح ببأس الخلاص رؤوس الآباء إلى أن تبين، رؤوس الآباء إلى أن تبين. سأسعى لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين. أخي أنت حر وراء الصدور، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصبا فماذا يضيرك كيد العبيد؟ فماذا يضيرك كيد العبيد؟ أخي إنني ما سئمت الكفاح ولا أنا ألقيت عني السلاح، فإن أنا مت فإني شهيد، وأنت ستمضي بنصر مجيد، وأنت ستمضي بنصر مجيد. وإني على سيقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن آفني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق. أخي فامض لا تلتفت للورى،
طريقك قد خربته الدماء ولا تلتفت هاهنا أو هناك ولا تتطلع لغير السماء ولا تتطلع لغير السماء فلسنا بطير محيذ الجناح ولن نستذل ولن نستباح وإني لأسمع صوت الدماء قويا ينادي الكفاح الكفاح قويا ينادي الكفاح الكفاح أخي أنت حر وراء الصدور أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد فماذا يضيرك كيد العبيد أخي إن زرفت علي الدموع وبللت قبري بها في خشوع فأوقد لهم من رفات الشموع وسيروا بها نحو مجد تليد وسيروا بها نحو مجد تليد أخي إن متنا نلقى أحبابنا فروضات ربي أعدت لنا وأطيارها رفرفت حولنا فتوبى لنا في ديار الخلود فتوبى لنا في ديار الخلود أخي أنت حر وراء الصدور أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله مستعصبا فماذا يضيرك كيد العبيد فماذا يضيرك كيد العبيد أخي أنت حر وراء الصدور أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله مستعصبا فماذا يضيرك كيد العبيد فماذا يضيرك كيد العبيد. السلام عليكم.